المشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ ونتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. ايوا كما كتشوفوا دابا حنا في المحطة ديال القنيطره، غادي نرجعوا بحالنا. ايوا الله يسر الامور، الله يجعل ربي ويسهل داكشي اللي ماشي يكون احسن من هادشي اللي فات ان شاء الله يا ربي، ويجعل الشفاء جميع المسلمين يا ربي الكبير. ايوا كما كتعرفوا دابا راه النهاية ديال العطله، عرفتي الدنيا عامرة ما نقولكمش على المحطة ديال ال train كي دايره. المهم راكم عارفين، ولكن اللي كيكون في الدار كيشوف الله راه كلشي باقي في الدار، بحال اللي كيكون خارج راه ربي اللي عالم. راه دابا المحطة ديال الكيران ولا ديال ال train كلشي غيكون عامر. المهم حنا واخا جينا هكذا زعما قلنا راه حنا جينا بكري، وصلنا لهنايا مع الوحده، قلت انا يكون البوراق يكون مع 1:30، وحده وثلث، والو حتى الربعه وثلث عاد كاين اللي زعما اللي خاوي، اما الاخرين كاملين عامرين. المهم حنا نتمناو من الله سبحانه وتعالى نوصلوا غير بخير وعلى خير، هذا هو المهم، ونتمناوكم عرفتي نتوما تكونوا بخير. ايوا كما كتعرفوا حنا دابا هنايا ان شاء الله يا ربي صورنا في هاد الجريدة هادي واعرة، نصوركم شوية ديال الطبيعة، شوية من المحطة ديال ال train ديال القنيطره. ايوا صافي هادشي اللي كاين. هانتوما المشاهدين ديالنا كما كتشوفوا هنا هاد الجريدات هادو داروهم واعرين صراحة، خضوريه، ملي كتشوف الخضوريه القلب ديالك كيتفاجئ. المهم ندير لكم واحد الاطلاله على المحطة ديال القنيطره، الناس اللي جاو ليها راهم عارفين، الحق الناس اللي ما جاوش حنا نوصلوها لهم حتى للديور ديالهم ان شاء الله يا ربي. المشاهدين ديالنا دابا نتوما كتعرفوا النهار كامل عندي عامر هنايا، يعني ما عندي ما نحط لكم في العشية ان شاء الله يا ربي. الله بعدا ما نحط هذا الفيديو هذا. المهم حنا قلنا لكم شحال هذه كنشاركوا معكم اي حاجة، اي حاجة درناها كنشاركوها معكم. ايوا صافي انا عارفه زعما نتوما ماشي احنا، انا كنهضر مع المتتبعين ديالنا مساكن كيبقاو يشوفوا 7 د العشية وصلت كيقولوا راه عندنا الجديد. ايوا حنا كنشاركوا معاهم داكشي اللي درنا. ايوا الناس اللي التحقوا بينا حتى هما كنرحبوا بهم، كنقولوا مرحبا بكم في قناة اخوات فاطمة ومليكه. ما شاء الله يا ربي مازال الايام، مازال جديد، مازال مفاجآت، مازال حنا ما عرفناش الدنيا شنو مخبيه لينا، بالحق حنا نتمنوا من الله خير، هادشي اللي كاين. الصراحة الله سبحانه مبدل الاحوال. دابا راه شميشه، بحق ملي كنا جايين في الطريق للمحطه عرفتي واحد الدقة ديال الشتاء ما نقولكمش عليها كي دايرة. المهم مع داك 12:30 هكذا كانت واحد الدقة ديال الشتاء في قنيطره، ماشي الشتاء كطيح بشوية، لا دقه ديال الشتاء كنت كنقول غنزلوا فيها ساعة. الحمد لله دابا شرقات الشمس بحال تكون عمر الشتاء ما طاحت. ايوا سبحانه مبدل الاحوال، نتمناو من الله سبحانه وتعالى يبدل علينا الاحوال احسن حال ان شاء الله يا ربي علينا وعلى جميع المسلمين. يا الصراحة الله كيعجبني هاد الكتاب اللي الفوق، كتجي في هاد المحطة كي جات واعرة متميزة، جا داكشي واعر صراحة الله. والمهم هادشي ديال المغرب ديالنا واعر صراحة، فيه ما يتشاف، كاين ما يتمنظر. نتمنوا الله غير الصحة والسلامة وراحة البال. درت لكم واحد الاطلاله من بعيد على المحطة ديال قنيطره. والمهم واخا انا راه كنشوف غير الشمس. درت لكم واحد الاطلاله ثاني على هذا ال rond-point، فيه هذا الرمز هذا واعر، هذا الرمز ديال البراق دايرين هنايا في ال rond-point ديال محطة قنيطره. الناس اللي ما كيعرفوش قنيطره انا وصلت ليهم هذه المعلومة، هذا دايرينه في ال rond-point ديال محطة القنيطره على حسب باش الناس اللي ما كيعرفوش كيعرفوا هذه المحطة. المهم جا المنظر هنا واعر. هانتوما المشاهدين ديالنا انا شديت لكم هاد الجهة هذه شوية كيبان قريب، المهم منظر فيه واعر. المهم المشاهدين ديالنا كما كتعرفوا بقينا في المحطة ديال ال train، ما يمكنش نبقى داك السوايع كاملين. المهم اختارينا واحد القهوة هنايا قريبه شوية، المهم جينا ليها، قهوة زوينة وفيها الهدوء، واخا كيكون القهوة اللي حدا هذا كيكون فيه شوية الغلا، بحق ما عندك ما دير حسن ما تبقى جالسة تما. المهم احنا هنايا نشاركو معكم كلشي. جينا غير انا ورميساء، وقيلا حنا اللي غنكونوا في هاد القهوة صافي، ما كاين حد غيرنا، حيت كاين شوية ديال الغلا، ولكن ملي كيكون للضرورة احكام. ديما كنقول لكم انايا حنا مع تيسير الله، مع السهلة والتيسير، بحق ملي كتجيب ما عندك ما دير، ترتاح بعدا هنايا، تجلس بامان، تلقى شي وتاخذ شي حاجة، تبقى شاده الطريقة من دابا حتى لطنجه بلا ماكله. صافي هادشي اللي كاين، حيت باش نرجعوا للدار بعيد الحال، هما بقاو هنايا ما عندنا ما ندير. المهم المشاهدين ديالنا حنا خدينا هذا petit. Déjeuner. المهم هذاك الشيء غير بروتوكول وصافي، هذا ماشي ماكله، الماكلة غير بحال اللي غادي نتمتعوا هكذا شوية بعينينا وصافي، العين هي اللي كتاكل، فهمتوا؟ المهم هذا الشيء هذايا راه ما مالوش، هاد البريريد هذا هو اللي كي يزين الحالة، يزين المنظر. المهم حنا شاركنا معكم هاد petite وجبه، ايوا صافي هادشي اللي كاين. المشاهدين ديالنا، حنايا دابا جلسنا ارتاحينا، خدينا واحد كاسكروط صغيور. المهم حنا اصلا زعما فيناش داك الجوع تنتم، ولكن تجلس في القهوة ضروري خصك تاخذ شي حاجة. المهم كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا نتوما تمتعتوا معنا في هذا الفيديو، واخا ماشي شي جديد، ولكن المهم حنا شاركنا معكم هذا الجديد ديالنا وصافي. المهم دابا غنجلسوا شي شوية هنايا وغادي نصاوبوا واحد لقطات وصافي. ديك الساعات نحط لكم فيديو مع العشية دائما ان شاء الله، تسناونا في 7 ديال العشية ان شاء الله يا ربي. ايوا وكنتمناو الفيديو ديالنا دائما يلقاوكم بخير وعلى خير ان شاء الله. واش غنقول لكم، والله العظيم ملي كتكون ايامات زوينة، ملي كيكون بنادم بصحته وبخير وعلى خير كيكون في شكل، ولكن ملي كيكون راحة البال من ما كتكونش، هذيك هي المشكلة، كيكون الامور شوية صعيبة. ولكن واخا هكذاك كما كان الحال المؤمن ومصاب، كان نقولوا دائما الحمد لله وشكر الله، حيت بعض المواقف كتجي صعيبة، ولكن كيدوزها الله سبحانه وتعالى بالسهوليه ديالو. كيقول لك اللهم لا سهل الا ما جعله سهلا، اللهم سهل علينا لانك ان شئت جعلت الحزن سهلا. ايوا هذه هي الدعوة اللي كتكون مناسبة لهاد الظروف بحال هذه، ان الله سبحانه وتعالى ملي كيبغي يسهل عليك شي حاجة راه كيسهلها عليك. المهم نتمنى من الله سبحانه وتعالى دوز هاد المحنة بسلام ان شاء الله، ايوا تعود الايام وكتعود المياه لمجاريها ان شاء الله ويكون خير. نتمنى من الله خير. قال لك الله سبحانه وتعالى الا ظنيتو فيا الخير راه كتلقاو الخير. حنا دارنا في الله سبحانه وتعالى امور تزيان وتقاد ونطلبوا من الله خير. هادشي اللي كان المشاهدين ديالنا وقبلوا علينا، حنا عارفين راه شوية الامور ولات. المهم حنا ما كنبغيوش نبقاو نشكيو عليكم بزاف، والحق الا شفتونا هكذا زعما عيقنا عليكم داكشي سمحوا لنا وصافي، راه ما كرهناش. حنا في الاول قبل ما توقع الظروف بحال هذه وعدناكم بان دائما يكون الجديد، دائما يكون اللي ديرناها شاركوها معكم. ايوا جات الظروف بحال هكذا، يعني جات الظروف بهاد الشيء هذا. المهم نقولوا الحمد لله وشكر الله. هذا الشيء اللي كان المشاهدين ديالنا، نخليكم على خير، الله يخليكم في احسن حال ان شاء الله. وان شاء الله ربي حنا دابا يوميا كندخلوا ديوركم، نتمنوا دائما نلقاوكم نتوما وليداتكم مزيانين، وبداية موفقة للتلاميذ اللي غادي يدخلوا في هاد الايامات هذه. غدا ان شاء الله يا ربي غادي تكون القراية ان شاء الله، نتمنوهم يدخلوا بالتوفيق ليهم والنجاح ليهم، واللي كاع في قلبه شي حاجة الله يلحقوا بها ان شاء الله. هادشي اللي كاين. السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.